طبعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لعبتنا عقبة، ونريد منكم تشجيع وهوسات وبوكسيات راح تصير، ترى كلها تجي. حتى الما معزوم. ماكو واحد، كلها معزومة. جماهير برشلونة ما ادري شنو، منين ما كان تجيبون خوالكم عمامكم ترتيباتكم. خاف ما يكفي الملعب، ابو الملعب ما يرضى. انا ما علي، انا اللي عزمتكم الملعب يكفي حتى 3 ملايين 4 5. انتم جيبوا جماهير وخابر جماعتكم ولموا العالم. اخوتي يعني ما نريد نتفشل قدام العالم، احنا بعد هي مرة واحدة. شجع برا، ظل قاعد ببيتك، وين ما كان شجع عادي، كلش عادي طبيعي. شنو هي تحضيراتك واستعداداتك لمواجهة الريال باكر، وانت تدري فينيسيوس ما ينكض يا فينيسيوس بعد اخوك ما تقول لي انت شغلتك هم تعبانة. عمي انا عندي هالاند تقريبا، وكلت 4 كيلو فاصوليا لو 5. قلت له بعد تشوف شغلك خالي، لان تعبنا ذيك اللعبة ما ماكلينا بانيه وما اشتغلت. وفينيسيوس خلت لي وولكر، قلت له ما علي انا طقي ما طقي، تكسره ما تكسره. المهم انا ما اريد تصير بي خطورة، راسي تعبت اليوم كلش دايخ من الصبح قاعدين وتحضيراتنا، واحنا حتى ما نايم البارحة كله. يعني احنا نريد نفوز. تعبان ريال مدريد ها كل سنة فوز فوز فوز، شين لعبه رواحتنا هم حالنا حال العالم. نريد نطلع، نريد نشوف النهائي. ملينا ذيك السنة خذوه من عندنا تشيلسي وبعد ما منها اي تصير مفاشخ. وهذا وولكر خليت على فينيسيوس راسه تقول كيلو مال رافعه، قلت له تكض فينيسيوس وبس يعبرك ربده. بنزيما بعد احنا مخلين يم سياج كامل راح نخليه يمه. وهذا روديجير ما ادري من ذيك اللعبة يفتر وراها هالاند، اذا صار شيء بالفرخ انا اشتكي ترى، اي لا تقولون اشتكي ولعبه رواحتنا احنا ترى ماكو هيك. وهذا الحكم يقولون زين ينهيها من وقت، وبعد لا فما حاجة ولا، واذا ما فاد خطف الفرخ.